كله غنهديه الحميد. هلا واه. وحياتي كلها غنعطيها الحميد. هلا واه. وغنخدم ونطاكي ونمتح حميد. هلا واه. وحميد هو الاول هو التالي. هلا واه. والعين اللي تدوز حميد تعمى. هلا واه. والقلب اللي يدوز حميد يعمى. هلا واه. وهذا هو حميد. اجي يا حميد، ها هو. الله يكبر بكم اخوتي، الله يكبر بكم اخوتي. اليوم العرس ديال اينشتاين، اليوم غادي نزوجوه، غادي نزوجوه. زوجت وليدي وحيدت اللوم عليه. اليوم غادي نزوجوه، ها هو الانثى ديالو ياك، حنا غنزوجوه دابا. كرينا ليه القاعة، مشينا كرينا ليه القاعة. هلا واه. ها هي، هذه القاعة ديالو ان شاء الله. هنا فين غادي متفقين؟ ها هي القاعة. دابا نوريكم القاعة، راه مجهزة فيها كلشي، متفقين؟ جبنا لهم حاجب ولا غيغني لهم في العرس ديالو. شرينا لهم، جبنا لهم العش، هو هذا العش ديالهم، متفقين؟ انا نوريكم كيفاش غنصايب كلشي. اليوم غتشوفوا معايا كيفاش غادي نزوج وليدي وغنحيد اللوم عليه، متفقين؟ غادي نزوجو. المهم هذا هنا هذا بيت النعاس، هنا بيت النعاس، دهاز هذا دابا دار الدهاز، متفقين؟ donc جبنا ليه النجاره، نوريكم هادشي كامل. جبنا ليه واحد العيبه، متفقين؟ الاكل اكل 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 traiteur، متفقين؟ ال traiteur تيحط لهم الماكلة في هاد العيبات هادو. انا نوريكم ال traiteur اش موجد ليهم العيبات. ها هو ال traiteur كيحط لهم الماكلة هنا، العيبات طاح فيه. هادو باش يبنيو الدار ديالهم العيبات. المهم انا غنشرح لكم دابا كلشي، نشرح لكم كلشي، متفقين؟ وبقاو معايا في الاخر ديال الفيديو، غندير لهم واحد العرس تقليدي مغربي واعر بحال داكشي ديال الاليبه. المهم بالنسبة سيدي الفريخات هادو، سميتهم les inséparables، متفقين؟ اولا كيتسموا طيور الحب اولا طيور الزينة، متفقين؟ طيور ديال الزينة اللي كيمتازوا باللون ديالهم بزاف ديال الحوايج، وسموهم طيور الحب حيت كيبغيو بعضياتهم. غنشرح لكم دابا. normalement انا كنت شاريهم بجوجهم في قفز واحد، متفقين؟ هذيك اللي شريتهم من عنده، شريت من عنده هذا القفز هذا، وهذا القفز كافيهم، يعني ملائم ليهم. ما انت شو متفقين؟ ملائم ليهم بخير. ولكن فاش كتوصل الفترة ديال التزاوج ديالهم، الفترة ديال التزاوج ديالهم امتى كتكون؟ كتبدا هي normalement من شهر 11، شهر 11، شهر 12، شهر 1، شهر 2، شهر 3، شهر 4، شهر 5، شهر 6، هما موسم التزاوج عند الطيور، متفقين؟ ولكن يفضل انه كيبدا من شهر 2، يعني شهر 2 هو موسم التزاوج ديالهم. donc دابا شهر 2، متفقين؟ غادي نزاوجهم. الطريقة ديال التزاوج ديالهم كيفاش كتزاوجهم؟ اول حاجة كتفرقهم، يعني كيف ما قلت لكم انا كديرهم بجوجهم قفز واحد، كديرهم بجوجهم قفز واحد. ولكن فاش كتوصل واحد الفترة خصك تفرقهم، باش تتزاوجهم كتفرقهم، كدير كل واحد في بلاصة، متفقين؟ انا ما عنديش داك القفز الكبير اللي كتكون فيه ديك العيبه اللي كتفرقهم بها، donc اضطريت انني نشري قفز اخر. شريت قفز اخر، فهمتوا كيفاش؟ شريت قفز اخر وغنوريكم كيفاش هي اللي اختارت. سبحان الله، الانثى هي اللي اختارت القفز ال rose. دابا هادي راه انثى اختارت القفز ال rose، هي اللي اختارته الراس. شكون هو الاول اللي غيدخل؟ واش الاينشتاين اللي هو الابيض او لا اينشتاين اللي هي الزرق؟ الزرق في الاول اينشتاين هو اللي كان غيدخل، قلنا ناري اينشتاين هو اللي غيدخل القفز ال rose، ولكن سبحان الله دخل ويبان لي داكشي في ال rose. هو راجل كيقول اش هادشي، اش هادشي في ال rose، لا لا ما ندخلش. هو يرجع بحالاته، شتي هو رجع بحالاته خرج صافي، قال لا هادشي ما مسلكش. ولكن هي مع ضربات طليله شافت القفز ال rose هو يعجبها وهي تمشي وهي تدخل ليه كيف ما كتشوفوا. الشعب مشات دخلت بدون تردد. donc جمع فرقتهم لمدة 3 ايام، وفي هاد 3 ايام هادي عرفت بزاف ديال الحوايج. عرفت بانهم اقسم بالله الا طيور الحب ديال بصح، يعني كيبغيو بعضياتهم لواحد الدرجة ما يمكنش، يعني لدرجة انهم ما جاوش هنا. تخيل معايا ما جاوش هنا، يعني هي بقات هنا وهو بقى هنا، يعني بقاو حدا بعضياتهم وكيصفروا على بعضياتهم وكيبقاو يدويو. والو والو، كنحط لهم الماكلة هنا كيجيوش لها، كنحط لهم هنا كياكلوا، متفقين؟ دابا جات الوقت ديال الحسم ديال انهم غيتجمعوا بجوجهم في هاد القفص هذا، يتجمعوا بجوجهم في هاد القفص هذا. وانا غنوريكم دابا الطريقة اللي غادي نجمعهم بجوجهم في قفص واحد بلا ما نشدهم بايديا ونبدا نمرض فيهم، نبدا ندخل يدي ونهزهم ونبدا لا لا، غنحل عليهم القفز ياك، غنلاصق القفز مع القفز ونخليهم بجوجهم يتجمعوا. واش متفقين معايا؟ ولكن انا بغيتهم غتقولوا لي الا. حليتي القفز من هنا وحليتي القفز من هنا، يقدروا يتجمعوا لك في هذا القفز، وانت باغي تجمعهم في هذا القفز. غنقول لك اسيدي انا غنحيد الماكلة من هذا القفز ال rose، غنحيد منه الماكله، متفقين؟ باش يجيو هنا، انا بغيتهم يتجمعوا هنا، ونشوفوا هذه الخطة واش غتصدق ولا لا. قبل ما نزاوجوهم، اول حاجة خصني نصايب لهم الصندوقه. الصندوقه خصها تصايب، متفقين؟ نديروا لها شي مسيمرات، شي لعيبات باش تلصق. هذه هي الصندوقه، شتيها؟ كيدخلوا هنايا وكيتبيض هنا. هنا فين كيوليو ينعسوا ويديروا العش ديالهم. الحاجة اللي انايا اللي حمساتني انني ندير هذا الشيء هو ان، لاحظ معايا، تخيل معايا انك الطيور كتحط لهم هذا وهما كيبنيو العش ديالهم راسهم. وعباد الله، راه هاد اللعبة هادي انا باغي نبقى نتفرج فيها، باغي نشوفها، والله هاد اللقطة باغي نشوفها. تخيل معايا غتحط لهم حتى هذا، تحط لهم بزاف، هما غيهزوه وغيدخلوه هنا، غيهزوه وغيدخلوه هنا. هاد اللقطة هادي باغي نشوفها. شفت بزاف انا كيقول لك حكا راه كيهزوه هذا وكيدخلوه، انا الصراحة ما تيقتهاش، انا غادي نديرها اليوم. المهم خليكم مع المراحل ديال كيفاش غادي نزاوجوا هاد الطيور. هاي سيام كتقطع في الجريد، شتي هاي كتقطع في هاد اللعيبات اللي كيكونوا كارمين هنا في الجنب واللعيبات. ها هو الشيء كيولي بحال هكا، هذا هو اللي غتبني به العش. وغنغسلوه بعدا مزيان من الحشرات ولا من الغبرة اللي كيكون فيه، ونغسلوه مزيان، عاد ديك الساعة غنعطيوه لهم. المهم انا كنبقى لهم في الماكلة. شفتوا بانوا لكم ياك؟ المهم اصدقاء، نحن صايبنا لهم مسيمرات هنايا، قدرنا لهم مسيمرات هنا باش تلصق هذه. donc la maison ديالهم قادات. كيف ما قلت لكم غادي نديروا الخطة. الخطة هي انني غادي نديروا الماكلة هنا في هذا شتي كيبان ياك اسيدي. غادي نديروا الماكلة هنايا في هذا، قولة الله اكبر. غنديروا لهم الماكلة هنايا. يعني الماكلة غتكون هنا ياك، باش هما يجيو هنا. ما بغيتهمش انا يجيو هنا، بغيتهم يجيو هنا. دابا غادي نحلوا عليهم العيبات، ها هما. واش من هنايا؟ دابا الاصدقاء راه الباب محلول عليهم، شتي الباب محلول، يعني الباب محلول من هنا ومن هنا. غنشوفوا شكون اللي غيجي عند الاخر، واش الذكر اللي غيجي عند النتوه ولا النتوه اللي غتجي عند الذكر. نشوفوا. المهم بقاو معايا على القرص نشوفوا شكون اللي غيجي عند الاخر، شوفوا شكون اللي مشتاق للاخر اكثر، واش الذكر ولا الانثى. وانا بغيتهم يتجمعوا لي هنايا، على الله ان شاء الله يتجمعوا لي في هذا القفز هذا الموف، ما بغيتهمش يتجمعوا لي في ال rose. داكشي علاش درت لهم الماكلة هنايا. المهم غنمشي نغبر عليهم باش ما يحشموش مني. هيا عاوني ماشي. اصدقاء هما تجمعوا الشو، دابا تجمعوا ليا في قفز واحد، داكشي اللي كنت باغي. ها هما تجمعوا. donc الاصدقاء صب كتصب الشتا، غادي نهبطوا لتحت ونكملوا العملية ديال الزواج ديالنا. المهم اصدقاء هي الشقة ديالهم ها هي، نشدو نديرو فيها. ندير فيها شوية نجاره، نجاره كتدفيهم ياك. ومنها البيض ما كي البيض الا قاس نيشان العود تتفقس البيض. المهم الاصدقاء، غادي نديرو ليها بحال هكا. كدينا لهم الصندوقه، البلاصة اللي غيتحطوا فيها ما خصهمش يبقاو يتهزوا. صافي دابا ما بقاش تهز فيهم تحول فيهم، هاد البلاصة هي اللي غيبقاو فيها. متفقين؟ الصندوقه صافي مكاليه مزيان، مقاده بالمسامر باللعيبات. باقي نقدر نزيد لها شي لعيبة، شي سلك ولا شي حاجة نقدر نزيد نثبتها مزيان. صافي راه ثابتة مزيان بخير. دابا غندخل لهم هادشي. هادشي هو اللي بغا يسطيني انا، كيفاش غيهزو هادي، غيهزوها وغيدخلوها. هادشي اللي بغا يسطيني. المهم الاصدقاء انا غندخلو لهم نحلو هاد العقدة هادي اللي دارتها سهام. المهم اصدقاء هادشي والله الا صايبات وسيام وحق الله. اديش معاه شي حاجة عصبني واحد المسمار تصايبو سيام، لا يجي صايبو ديما كنوحل شي حاجة كنعيط عليها. حطينا لهم الاصدقاء السيبيا، تتعقد لهم هذه السيبيا مهمة فيها كالسيوم بزاف. حطينا لهم زريعه الكتان، حطيت لهم الشوفان، حط لهم الماكلة ديالهم. مرة في السيمانة ان شاء الله غادي نحط لهم، مرة في السيمانة خضرة، ومرة في السيمانة فاكهة، ومرة في السيمانة غنحط لهم البيض، نحطوا لهم هنايا بيض مسلوق. صافي هادشي اللي كاين، تهلاو فيهم ان شاء الله. ها البيت ها هو هنايا، ودابا غيبدا العرس ديالهم. يلا هلا واه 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 هلا واه. المهم الاصدقاء هادشي اللي كاين، donc زوجناهم دابا ان شاء الله. الا بغيتوني نحط لكم فيديو من اللي غادي يبيضوا ان شاء الله، غيحطوا البيض هنايا. الا بغيتوني ندير لكم فيديو ديال الاولاد ديالهم وشنو غنسميو ولادهم واللعيبات، خليوها لي تحت في les commentaires. هادشي اللي كاين في هاد الفيديو، بسلام عليكم، نتلاقاو في الفيديوهات الجايين. هلا واه هلا واه هلا واه.